مصرف الاكل. اكو ناس لما يبلشون لعبه كمال الاجسام يخربون الدنيا كلها، تلاقيه يخلي اهله يكرهوه، ويخلي ابوه يكرهه، ويخلي اخواته يكرهنه، ويخلي صاحبته تكرهه، ويخلي الناس يكرهوه. يصير بحياته كلها ماكو بس لعبه كمال اجسام، يصير مثل ثور الله ببرسيمه. في كثير قنادر بهذا الشكل، تلاقيه بس فات بلعبه كمال اجسام خلاص حياته توقفت، صارت كمال اجسام بس. وهيجي مخلوق بحياته ما راح يصير براسه خير، بحياته كلها ما راح يصير براسه خير. سهلة لعبه كمال اجسام، المصروف مالها اللي موجود بالبيت اكله خلاص، واتمرن على قد تغذيتي. ليش تصير مضحكة؟ ليش تصير ثور؟ ليش تخلي الناس تضحك عليك؟ ليش تخلي اهلك يكرهوك، يضايقون من عندك؟ ترى الرياضة حلوة وسهلة، والله ما يراد لها شيء، بس انتم تزودوها والله العظيم. صحيح لو لا؟ شايفين هالاشكالات هاي؟ تلاقيه يطلع ويا اصدقائه سفره او شغله يكرههم الدنيا. ها نايم اريد اروح اتمرن، ها اني ما اكل هذا الاكل، وهو تلاقيه ريحه حلقة طالعه من الجوع. مصيبة.